اليوم غادي ندير لكم حلقة جديدة كما وعدتكم. هذه الحلقة هي اول حلقة غادي نديرها، فيها غادي نوري لكم بيتي الجديد كما راكم تشوفوا. الاولى راني لهنايا، راني في ال jardin. ها هو ال jardin تاعي، درته صممته كما راكم تشوفوا. ها voilà. بعدها غادي نروحو للبيت. كما راكم تشوفوا هذه الدخلة تاع الدار، هنا حطيت فيها المفاتيح كما راكم تشوفوا. راكم تشوفوا هنا عندي قطتي راها راقده ما نوضوهاش. لهنايا راها الصاله كما راكم تشوفوا، كاينه الصاله درتها هياله. ايوا next نجو منا غادي نصيبو salle à manger. لهنايا درت هذا البيانو الصغير باش تجي الخادمة نتاعنا تعزف عليه، هي تعرف تعزف. لهنا عندنا salle à manger، ها ولا télé. لهنايا درت ماعين. لهنايا هذا ركن درته من عندي. لهنايا تبغي طيبي ولا تاكلي اي حاجة تجي لهنايا، والصوالح راهم لهنا. بعد كينا غادي ندخلو للكوزينه. هايلا لهنايا هذا ال chambre تاعي، هذا وين ركن تماكيي فيه زعما مكياج خفيف. بعد كينا ندخلو chambre تي، هايلا فيها بالميكرو. وبعد كينا ندخلو افضل ركن هو ركن القش، صممته طويل بزاف. لهنايا حطيت طابله صغيرة نجمع فيها شرب قهوة كما راكم تشوفوا. بعد كينا ندخلو في ركن skin care. ركن skin care درته طويل بزاف، فيه بزاف صوالح وبزاف زعما في نهاية السيمانة ولا كل خطره نجي لهنا وندير صوالح. لهنايا كيجو عندي صحاباتي، ها هو الركن الخاص بهم، عندهم بيجامات، عندهم لهنايا وندير صباغي بيجاما. next لهنايا درت صورة مشتى. لهنا راني دايرة صورة تاع العائلة تاعي والصورة انا وصاحبتي ابتهال. لهنايا غادي نروحو، هذا ركن نبغي نقرا فيه الكتب، وفيه طاولة صغيرة وكاع و cute بزاف. بعد كينا غادي نروحو على البيرو نتاعي، ها voilà كما راكم تشوفوا بيرو بسيط و cute فيه بزاف صوالح. next et bien sûr عندي اختي صغيرة لازم نقريشوها وندير لها chambre. كما كنتم تشوفوا لهنايا راني درت لها دخله، راني درت لها مشايه وكاع. هنايا ركن وين تلعب، هنايا وين تلعب بالعجين. لهنايا تانيك صنعت لها هكا وين زعما باش ما تخرج على الحدود. لهنايا تانيك ركن صغير، ولهنايا وين تبدل القش ماشي وين تبدل القشرة، لهنايا تبدل الحفاضة. ولهنايا وين ترقد، وها ولا سريرها. لهنايا كاين les jouets تاعها ايا، وها اللي ديرتو. وعندنا لهنايا تاني قصص، درت قصص لهنايا، شوفوا كيفاه نحكمو كيولوا شابين. allez next. ايوي لهنايا عندنا la cave، نشعل الضوا. la cave تاعنا كيما لهنايا درت كيما عند القور يديروا لهنايا وين يغسلوا قشهم وكاع. كيما قلت لكم لهنايا غادي نغسل القش وكاع. ايا ولهنايا درت صوالح بحر، غادي نوعدكم بحلقة جاية غادي تكون موضوع عن البحر. لهنايا وجدت الصوالح كما راكم تشوفوا. هنايا كيما تشوفوا هذه تاع ال climatiseur وكاع، هذه تاع البحر راكم عارفين. دركا next لهنايا chambre تاع ماما وبابا. لهنايا راكم تشوفوا شاني دايرة، صنعت لهنا لماما coiffeuse فيها مكياج دوك اضافية. بعد لهنايا كاين خزانات هادو فيها تاع الافراح والاعراس والاحزان، فيها كلش كاع القش تاع ماما. اللي ديرة هذه تاع الجنازة، بالك وفاه الجاره، مش عارفه. لهنايا هذا تاع بالك عرس ولا. نزيدو لهنايا هذه خزانه بابا. لهنا كان porte-chaussures فيها حذيه مختلطه. لهنايا فيها السيكان تاع ماما، تقاشير تاع ماما، فيها كلش. لهنايا مناقيش تاع ماما، سلسلة تاع ماما، صبابيط، شوية صبابيط اللي بقاو ما صتلهمش بلاصه. نكملو لهنايا تاع هاد الخزانة فيها بقايا هذه تاع ماما. ايا لهنايا ندخلو في بيرو تاع بابا. لهنايا بابا يخدم، يكون مثلا جا من الخدمة عندها شوية خدمة زيادة يجي يخدمها. بعد غادي ندخلو في chambre اسيا السوسه الصغيرة كي راكم تشوفوا. لهنايا chambre تاع مازال نكملها، بديت فيها، هذا بيروها بصح مازال نكملها، بل دوك تشوفوها في الحلقات الجاية. لهنايا عندها بيجامتها وصوالحها، سريرها وكاع. دركا next. ولهنايا كاين تاع ال gym، chambre ماشي chambre، انا درتها صممتها spécialement البنات، خاطش فيها كلش rose، كلش كلش، ما كاش حاجة درتها. لهنايا تما لهنايا كما راكم تشوفوا هادو وين نديرو تمارين وكاع. لهنايا خدمت الباب زجاجة وحيطان. لهنايا من صاي نعيا بزاف نجي نشرب الماء، نمسح وجهي، نشرب الماء، همال القوردات وكاع. poubelle، تلفزيون صغير كي تبغي تطلع الراحة، مكان راحة. لهنايا راني دايرة وين نبدل قشي، مثلا نجيب صوالح، نلبس صوالح تاع الجيم، فهمتوا؟ سمحولنا. ولهنايا كما راكم تشوفوا تلفزيون صغير. هنا مثلا واحد بيدير تمارين رياضية وما يعرفش جديد، يشعل ال télé ويدير ويشوف وكاع كما راكم تشوفوا. next. شكون اللي دار؟ ولهنايا درت السطح كما راكم تشوفوا، راني دايرة السطح، حطيت فيه لهنايا تاع ال climatiseur ات وكاع وين نبغي نشرب الماء. ثاني لهنايا درت هكا كل قاعدة صنعتها، وبعد نوري لكم كيف صنعتها. لهنايا اللي بغى يجي يتشمس هيا لا بلاصته. لهنايا وين ندير باربيكيو غادي نديروها تاع الحلقة الجاية. ولهنايا حوت لكم bye bye. درت لها حوضها. ولهنايا كاين تبغي مثلا تجوعي ولا تجي لهنا تدي صوالح. ولهنايا كاين تاع تاني قاعدة صغيرة، وهكا يكون كمل السطح. next. ولهنايا حاشاكم كاين التواليت. لهنايا شوفوا اني دايرة لهنا كاينه تواليت تاع كاميليا. لهنايا الدوش، هنايا درت صوالح تاع الشامبو كاع، مجفف الشعر اللي هو السيشوار. لهنايا تبغي تجمعي ولا تبغي تغسلي يديك وكاع، كاينه منشفة. وهذا المكان غادي نخصه الغرفة تاع ليليا. bye bye. وكانت هذه نهاية الحلقة. غادي الحلقة الجاية غادي ندير لكم فيها يجوني عندي صحاباتي اللي هما ابتهال ومروه و واو هذه هي. bye.